صلوا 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 على رسول الله. صلوا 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 على رسول الله. على النبي صلوا صلاتنا توصلوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله هعمل معاكم النهاردة اجنحة الفراخ بطريقة جديدة وطريقة تعجبكم ان شاء الله. معايا هنا اجنحة، معايا خل، معايا صويا صوص، معايا عصير ليمونتين كبار، معايا طماطم مبشور، طماطمية واحدة مبشورة، ومعايا معلقتين كبار صلصة، معايا توم، معايا بصل، ومعايا فلفل اخضر، ونص فلفلايه صغيره حراقه. ودي بشر الليمونتين الكبار بشرتهم. تعالوا بقى للتوابل. معايا ورق لورا، معايا نص عود قرفه، يا اما معلقه صغيره قرفه ناعمه، معايا جوز الطيب، معايا زعتر، ده الاساسي في الوصفه بتاعت الزعتر، معايا بهارات بابريكا، ملح. طبعا انا مقلله الملح معلقه صغيره خالص، عشان طبعا معايا صويا صوص وخل وليمون كلهم املاح، ونخفف بقى نسبة الاملاح. وكمان معايا مكعب مرق دجاج، فكل ده فيه ملح، فنحاول نقلل الملح على قد ما نقدر. ومعايا كزبرة، ومعايا جنزبيل، ومعايا فلفل اسمر، ومعايا حبهان. وتعالوا بقى طبعا، ومعايا زيت زيتون يا اما زيت نباتي عادي. انا هعمل النهارده الوصفة دي بزيت الزيتون. يلا بقى نروح على البوتاجاز ونشوف هنعملها ازاي ان شاء الله. بصوا بقى، في حلة على النار هحط بقى كده معلقتين زيت زيتون. طبعا في الوصفة دي يفضل ان انتي تتبلي الفراخ قبلها بفترة. كل البهارات اللي احنا بنستعملها دي تحطيها في الفراخ، بس للأسف انا عشان ما عنديش وقت فاضطريت بقى ان انا اشتغل على طول في الاكل. خلاص كده دي ريحة الزيت طلعت. هنزل بقى بالاجنحة بتاعتي كده. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا عايزة تستعملي زبدة سمنة براحتك زي ما انت عايزة. طريقة جديدة وطريقة حلوة ان شاء الله تعجب الاولاد قوي. هديله بس صدمة كده الاجنحة بتاعتي. طبعا هي حلة بقى كبيرة كده عشان تاخد كل الكمية اللي معانا. فاكرين بقى قطع الحتت دي اللي طلعت مني في البانيه لما كنت بعمل الفراخ، بقطع الفراخ انزل بيها برضه اهي. معايا بقى وقت كده عشان جوزي مش بيحب الاجنحه، فعملت له ورك كده جنب الاجنحه بتاعتي. هسيبهم بقى لحد ما ياخدوا لون، بحيث ان هم خدوا لون كده ونقلبهم على الوش التاني. وبعد كده نشوف هنعمل ايه. قبل ما اروح اقطع البصل، لان البصل هقطعه شرايح او جوانح. ونشوف بقى ايه الخطوات التانية اللي هنعملها. خلاص بقى كده ننزل بقى بالتوابل بتاعتي كلها. طبعا بحط الجنزبيل وبحط جوز الطيب وهقلبهم بقى كده. طبعا انا عايزه اقول لكم الريحه هتطلع. الزعتر مع زيت الزيتون بجد بيبقى حاجه كده الصراحه جميله جدا. بيجي روايح كده في المكان لا تقاوم. بعد ما قلبت بقى البصل مع الخضار مع وصفة الفراخ. طبعا انا البصل دايما بحب اقطعه لما يكون خلاص هنزل بيه على الاكل او على النار، لان طبعا احنا عارفين ان البصل بيعمل ريحه مش حلوه، فبتبقى ظاهره قوي وانت بتعملي الاكل ريحته. فعشان كده بقى انا بقطعه وقت ما هكون هعمل الاكل على طول. طبعا الريحه والله يا جماعه ان شاء الله تحفه.
بس تبقوا موجودين معايا شموا الريحه. طبعا انا حاطه قرن فلفل، نص قرن فلفل حامي، عشان انا حابه ان انا اكلها حراقه شويه. الفلفل طبعا اللي من دول مش حراق، بيبقى اللي موجود في السوق نسبته بسيطه خالص، يعني الحرقان اللي فيه او الشطه اللي فيه. خلاص بصوا بقى كده، انزل بقى بالطماطم. طماطمية مبشوره، ممكن تستغني عنها وتحط الصلصه بس انا بحب احط طماطم، هتدي برضو طعم وهتنزل سوائل كمان. كل دي هيتشوح مع نفسه كده، هيشرب من الفراخ، يعني هتشرب من الطعم والسوائل اللي هتنزل. مش هياخد وقت في السوا عشان دي اجنحه، بس برضه هنديها ايه حقها. بصوا بقى المرحله دي، انزل بقى بالصويا صوص، خل، الليمون، ومعلقتين الصلصه، وهملى الطبق ده يعني حوالي كوبايه ميه، وهنزل بيهم عليها وهغطيها بقى وهدي النار عليها واسيبها تستوي براحتها وتتشرب بقى من كل الحاجات الحلوه اللي فيها دي. طبعا بقى عايزه تنشفي الصوص اللي فيها براحتك، عاوزه تخلي فيها صوص وتاكليها جنب رز او مكرونه عادي برضو براحتك، وممكن كمان تحطيها في الفرن. هنشوف بقى احنا هنعمل ايه. لو لقيت معايا وقت هحطها شويه في الفرن تاخد وش كده. وطبعا احنا عارفين طعم الفرن، لما الحاجه بتتحط في الفرن بتدي طعم. هشوف الوقت اللي معايا، لو في وقت هحطها في الفرن، مفيش هقدمها على كده ان شاء الله. هنشوفها بقى بعد ما تستوي ان شاء الله. بصوا هنا بقى كده خلاص اهي، هي كده استوت، مفيهاش بس الا شويه صوص صغيرين. خلاص بقى هنزلها على كده وهقدمها على كده، لاني ما عنديش بصراحه وقت ان انا احطها في الفرن. هي مش محتاجه بصراحه، هي ريحتها وطعمها وشكلها مش محتاج ان هو يتحط في الفرن خالص. نقدمها بقى مع بعض. ادي بقى الاجنحه بتاعتنا بعد ما خلصت. عملت جنبها مكرونه وخدت من الصوص بتاعها، حطيت اهو حبه على المكرونه زي ما انتم شايفين كده. الريحه جميله جدا، يا رب تعجبكم. متنسونيش بقى في اللايك والاشتراك. طبعا لو عجبتكم الوصفه ممكن برضو تعمليها باي قطع دجاج تانية او قطع فراخ تانية غير دي. يا رب تكون عجبتكم بقى. متنسونيش في اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.